السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنايا راه معايا شوية منتوجات من شركة أرفيا صحة لينا. هنايا عندي كريم مهدئ يخفف أوجاع المفاصل والعضلات، مضاد للروماتيزم والتهاب المفاصل، ما شاء الله. هنا عندي بديل الزيت، رعاية كاملة للشعر، والكترية اللي حاجة شابة فيه، مخدوم من زيت الأرغان. هذه الشركة اللهم بارك، تخدم بزاف من شركة، من شجرة الأرغان، زيت الأرغان وزيت الصبار ما شاء الله، زبدة الشيا، زيت اللوز الحلو، مخدوم هذا بديل الزيت، رعاية كاملة للشعر، زيت الأرغان، زيت اللوز الحلو، زبدة الشيا. بروفيتامين بي لجميع أنواع الشعر، اللهم بارك. هذا أنا مجربته وفيه واحد الريحة ما شاء الله، شابة ما شاء الله. هنايا عندي شامبوا تاني، شامبوا أرفيا ضد تساقط الشعر، يقوي ويحمي، يكافح تساقط الشعر. يعيد اللمعان، هذا مليح تساقط الشعر ما شاء الله. هنا عندي بارفان، هذه مجربتها تاني، ما شاء الله اللهم بارك. وهذه الكريم مهدئ للمفاصل، هذه تندار من الليل لليل، وهذه ما تخرجيش عليها خاطش علاه يضرب عليها البرد، يعني شوية تحافظي على روحك كي ديريها. وعندي كريم الليل ضد التجاعيد، يريح البشرة المتعبة، يغذي، يعمق. وعندي كريم النهار ترطيب عالي جميع أنواع البشرة ما شاء الله. والشرح الكثير، تعمقي في الشرح في الكتاب كتالوج. وعندي هنايا غوج نمرو 1، ها هذا. هنايا بديل الزيت. هنايا عندي تاني هادي، جال، هادي للرجال، هادي، لتصفيف شعرك وتثبيته طوال النهار مع تأثير لامع ودون ترك أثر. تقدم لكم أرفيا كريم تصفيف الشعر للرجال ذو تثبيت قوي، مقاوم للرطوبة، لا يلتصق ولا يثقل الشعر، مثالي. هذا ولا يثقل الشعر، مثالي لمظهر دائم ومتألق طوال اليوم، سواء كنت مهتما بمظهرك فحسب أو تبحث عن عناية خاصة لشعرك، فإن كريم تصفيف الشعر للرجال الغني بالألوات فيرا بزيت الأرغان والبروفيتامين بي، يضمن لك تأثير مرطبا ومنقيا ومضاد لتساقط الشعر. هو خيارك المثالي لتغذية ورعاية الشعر مع تصفيفه في نفس الوقت. كيفية الاستعمال: توزع كمية قليلة من الكريم على اليدين، ثم توضع بالتساوي على الشعر الجذور إلى الأطراف. هذا هو هذا. وعندي كريم الليل، كريم الليل يريح البشرة المتعبة، يغذي، يعمق، ضد التجاعيد، ما شاء الله. وعندي هنا كريم النهار كما قلت لكم، ترطيب عالي، جميع انواع البشرة، من شركة أرفيا. هادو اللي حبت تشري تتصل بي في الخاص، فيسبوك أم نصر الدين، فيسبوك أم نصر الدين. مرحبا بكم، وإن شاء الله تكون هذه المعلومات أفادتكم ولو قليل. واللي حبت تشترك في الشركة مرحبا بها، ما عليها غير تتصل بيا في الخاص، وتماك اللي نقولها فيها تسجل فيه النكوة الخضراء. النكوة هي la carte، تصوريها لي من جهتين، numéro téléphone و l'adresse وين تسكني باش تجيك الطلبيه، خاطش الطلبيه الاولى تجي مجانا ومعاها كتالوج وفيها 500,000، 500، 550، 560، 520، على حساب الصوالح اللي تطلبيهم اول مرة، الحاجة اللي تخصك في دارك مع ولادك. مع كيما انا الخطرة الاولى جبت شامبوان، جبت بديل الزيت، جبت بارفان، جبت هذو انا كنت مسحقتهم انا ولادي، جبت تاع حب الشباب، جبت لولدي، جبت، والحمد لله يا ربي. وبديت نخدم وراني نخدم معاهم، راني ما شاء الله. الشكل الاول يجيك 600,000، تخلصي يعني 400,000 يعطوها لك سلعة كادو، تخلصي عليها 180 وحق التوصيل، يعني يطيح لك 280 هكذا. ولا حبيتي تجيك في البيرو تاعهم راه متخصص بيهم، هنايا في ولاية تيارت، تروحي تجيبيها من تيارت، تروحي تجيبيها، ما تخلصيش حق التوصيل، وهي زعما لا جابوها لك للدار تخلصي حق التوصيل، الا ما جابوها لكش للدار ما تخلصيش حق التوصيل، تروحي انتي وتجيبيها من البيرو في تيارت، البريد السريع. وهذا متخصص مع شركة أرفيا، ما شاء الله. وكي تدخلين في ال groupe تاعنا تزيدي تفهمي اكثر واكثر، وتزيدي تعمقي وتفهمي غاية من شركة أرفيا، فيها فرص ما شاء الله، مثل رحلات، عمرة في رمضان ما شاء الله، لشخصين، اللهم بارك فيها صوالح بزاف. يعني اللي حابة تتسجل تتفضل عند أم نصر الدين، فيسبوك أم نصر الدين في الخاص، ومرحبا بالجميع، والله يسهل على كل إنسان، وبالتوفيق للجميع، و أيام سعيدة إن شاء الله. سلام.